عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة رقم 437. ونتعرض فيها لمثل جاء في سورة الكهف، الرجل صاحب الجنتين. أولا، من روعة الفصاحة في القرآن الكريم الإتيان بالمثل، والأمثلة في القرآن الكريم متنوعة. فيها المثل العادي اللي هو بكاف التشبيه، وفي المثل اللي هو فيه كاف التشبيه لكن مثل يكون تصويري، زي قوله سبحانه وتعالى: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. شو بقى مثل تصويري، حمار شايل أسفار. ده برضه ينطبق على المحمدين اللي هم ربنا اداهم كتاب واحد اللي هو القرآن الكريم، كتاب واحد، لكن هم راحوا حاطين بقى كتب بقى التفاسير وكتب الحديث وكتب الفقه وكتب العقيدة وكتب التصوف وكتب التشيع وكتب كذا، وشالينها كلها ومش بيقروها يا مؤمن، مش بيقروها. احنا اللي قريناها واكتشفنا الهم اللي فيها، اكتشفنا الخرافات اللي فيها. يعني هنا تحدثت في جامعة الأزهر عن البخاري والمصايب اللي فيه، وفي قسم كامل في كلية أصول الدين، في كم كلية أصول الدين وقسم حديث في كله، ما فيش حد منهم قرأ البخاري. وكانوا يقول لك: فين الكلام ده، فين انت بتقوله ده؟ اقول لهم: صفحة كذا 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 كذا. ما فيش. يعني كمثل الحمار يحمل أسفارا، شايفين أسفار من الكتب ومش عارفين فيها. يعني شو بقى، حمار شال مكتبة وحمار مش عارف فيها حاجة. هو ده مثل المحمدين ومثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها. من ضمن الأمثلة أيضا برضو مثل عن الذي أوتي العلم فاستخدم العلم في الإضلال. وربنا قال عنه: ولو شئنا لرفعناه به ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ده في سورة الأعراف الآية 176. وفي الآية 179: ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. الآية 179. يعني في أنواع كثيرة من الأمثلة، ومن ضمنها الأمثلة القصصية. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقص قصة، وطبعا هذه القصة حدثت، ويجعلها مثلا. يقول سبحانه وتعالى في هذه القصة التي جاءت في سورة الكهف، ونأخذ منها دليلا على أن هذا الرجل صاحب الجنتين موجود في أغلبية المترفين من المحمديين. يقول سبحانه وتعالى: واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. شوف بقى التصوير الجميل، جنتين من أعناب، حففناهما بنخل يعني على الحدود بتاعتهما نخل، وبينهم وبعض زرع. كلتا الجنتين أتت أكلها، يعني نزلت الثمر بتاعتها، ولم تظلم منه شيئا، يعني جابت الثمر بتاعها 100%. وفجرنا خلالهما نهرا، وكان في نهر بين الجنتين، وكان له ثمر، يعني ثمر نازل. شو بقى التصوير الديكور الرائع ده. وصاحب الجنة بقى كان ماشي ومبسوط، ومع واحد صاحب له، وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره: أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا، أنا أغنى منك وعندي أتباع أكثر منك. صاحب ده رجل مؤمن وفقير زي حالتنا، يعني دكة بقى من الملأ، له أتباع وعنده جنتين ومزرعة ما شاء الله 100. وبعدين بهذا المود أو بهذه المنتاليتي أو بهذه العقلية دخل الجنة بتاعته دي ومع صاحبه، ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، يعني ظلم نفسه بعبادة هاتين الجنتين. ودخل جنته وهو ظالم نفسه قال، وصاحبه معه: ما أظن أن تبيد هذه أبدا. أنا ما افتكرش
الجنتين دول بعد اللي صرفت عليهم وطلعوا ثمر وكذا كذا مستحيلة تبيت. وبعدين وما أظن الساعة قائمة، وفيش فيه يوم آخر ولا في ساعة ولا ما فيش أي حاجة. وحتى لو قامت الساعة أنا ربنا زمان عاملني سعيد في الدنيا هيعملني سعيد في الآخرة. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. يعني لو رجعت ربنا هلاقي جنتين أحسن من دول. يعني مثلا هو خلي بالك هو عارف ربنا سبحانه وتعالى، يقول لك وإن رددت إلى ربي، عارف ربنا وعنده إيمان باليوم الآخر زي إيمان المحمديين. يقول لك يعني ما فيش فيه، أو يقول لك لو في بقى يبقى في شفاعات وفي كذا. ويعني زي ما الرجل اللي هو جاء ذكره في سورة مريم لأوتين مالا وولدا، لو هرجع ربنا هيديني مال وولدا وهيديني كل حاجة. يعني الواحد الثري الفاسد بيظن ان هو بماله ده هيشتري الجنة. ما هو هيدي بقى الكهنوت فلوس ويدي كذا ويدي كذا ويبني المسجد ويبني كذا ويخش يشتري جنة بفلوسه، يعني مال حرام ويشتري به الجنة. فنفس الموقف ودخل جنته وظالم نفسي قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن ساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. رد عليه بقى الصاحب المؤمن اللي هو كان بيسمع الكلام الهلس ده، قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا؟ انت كفرت بربك اللي خلقك؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. رجل مؤمن ربي ولا أشرك بربي أحدا. وبين بقى ينصحبوا له ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يعني لو أنت أو ما تخش لما تحمد ربنا تقول لي ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن ساعة قائمة وإن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. يعني لما تحمد ربنا تكفر به، يعني لما تحمد ربنا على نعمة يقوم تكفر بالنعمة وتكفر بخالق النعمة جل وعلا. ولولا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولد. أنت شفنا أنا فقير عنك؟ طيب فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك. ما يمكن ربنا سبحانه وتعالى يديني أحسن من اللي عندك. وبعدين ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. يعني يبعت عليها بقى حسبان، يعني معناها مطر برعد بتاع يخليها صعيد زلق. صعيد اللي هو الشيء المرتفع، وزلق يعني سليبري يعني اللي يطلع عليه يقع. وخلي بالك بالمناسبة لما ربنا سبحانه يقول فتمامه صعيدا طيبا، الصعيد اللي هو المكان المرتفع، مش تاخد تراب من تحت رجليك وتحط بيه على وشك زي الفقه السني ما بيقول يعني، لا الصعيد اللي هو المكان المرتفع. فهنا فتصبح صعيدا زلقا او يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلع، او ربنا سبحانه وتعالى يسحب الماء بتاعتها لتحت وتبقى جافة شراجي زي ما بقول عندنا في الشرقية. وربنا سبحانه وتعالى يقول وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها. ربنا سبحانه وتعالى أهلك هذه الجنة أو هاتين الجنتين، وأصبح صاحبنا عمال بيخبط على إيديه وعمال بيتألم ويعني فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. دي من الآية من 32 إلى 43 من سورة الكهف. العبرة رائعة في أن بعض الناس يستخدموا نعمة الله في الكفر بالله سبحانه وتعالى، يغتروا بها يعبدها. ده الراجل ده كان بيعبد المال بتاعه، بيعبد الجنة بتاعته، وبسبب غروره بها أنكر اليوم الآخر. والله سبحانه وتعالى عاقبه في الدنيا بأن يعني دمر جنته ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. يعني المال وأعز نفرا كله راح أونطة إلى آخره. وهذا هو حال المترفين، مصيرهم إلى التدمير. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها أمرناهم بالعدل ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. ندعو الله سبحانه وتعالى يعني أن ينجي مصر.
أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم اللحظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.